هسه قاعدين منهم يعني بعد. شوف والله باع عليه. اسناني خو ما تبين. تعود حبيبي، شلونك؟ غالي. اقول لك، شنو اكثر اكله مشت عندك بالعيد؟ حجي الخوزي. ايه. الخوزي صار في تقفيل ملفات، عمي على كيفكم اهل بغداد، ما خليتوا لنا لحم بردي. ريزو عيني ريزو. والله من الماكينة على التخته. الله يعافيك كفو. اخر شيء عندي هاي اللمسات، مثل هذا ابو شركة روز رايز. ايه. يجرب لهم الزيق من فوق، اسرع اشوفك يوم. إيه. ترى هسه قاعدين من النوم احنا. هسه ها تو باع. هسه قاعدين من النوم يعني بعد. شوف والله باع عليه. اسناني خو ما تبين. بس باع الترتيب، ها شنو ماشي. بس باع اللون سعد. لا، اللون بس سولف على قضية. اللون. قضية. طلع لي واحدة قطعه سعد ماله. ها شنو لونه سعد؟ لا اصفر لا هذا. قرميدي. ها. باع. وشنو هاي سعد؟ هذا مال ابو شركة روز رايز. ويلي والله يابا رخيص ب3.5 والله. 3.5. يابا شوفوا لي هاي، بس باعوا الماعون كله ب3.5، هذا حتى الماعون ما نريد ياخذه وياه مو العمق مال الماعون، مو هذا الشطح ترى. باع العمق، شوفوا العمق. اكو هذا عباله الشطح.